السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في محل سهل أدوات الكهرومنزلية. دخول كوكوط من علامة الناردي اللي فيها 7 لترات و5 لترات de cocotte، ومعها كسكاسة ومعها مغطى تاع قزاز، فيها friteuse، فيها مغطى واحدة راح نشوفوها مع بعض. الناردي غنية عن التعريف، إيطالية. هاي داك الكوكوط نتاعنا inox 18 sur 10، حاجة ما شاء الله. عندك الكوكوط نتاعها تفتح منها وتغلق منها. ايوا فيها عندك كوكوط هذه فيها joint زايد، عندك فيها les boutons، الدراعين تاعها rabattables، ها تكالبوطو باكي تقفلو. عندك تاني فيها الساعة، عندك الساعة هنا باه تصوني لك. هاي الكسكاسة نتاعنا مغطى تاع الكزاز، تقدر تاني هذه تستعملها كسكاس، هاي ليك هايوا تستعملها تاني هذه كوكوط، هذه تاع 5 لترات وهذه نتاع 9 لترات. ايوا هاي ليكم شوفوا معنا، هاي ديك 18 sur 10 من علامة الناردي، حاجة في المشاء، حاجة fort fort fort، cocotte هايلة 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 ما شاء الله. مرحبا بالجميع في محل الساحل لأدوات الكهرباء المنزلية. هذه تشبه بالذات الكوكوط نتاع الساب. هاي راح نشوفوها مع بعض. هاي ليكم هاي كوكوط ساب، شوفوا تقريبا.